انا جيت. انا عايز اعرف يعني ايه عاملين بديل للحمه. للناس النباتيه عاملين لهم اختراع جديد، مكرونه ببدائل اللحمه. انا مش عارف يعني ايه بدائل اللحمه وهل الطعم يبقى تمام ولا لا، وده اللي هنعرفه في الفيديو بتاع النهارده لما نجربوه مع بعض. خلينا ندخل في الموضوع بسرعه بسرعه بسرعه. النهارده لقينا اختراع جديد وغريب جدا بيقول عليه ان هو بديل للحمه. انا مش عارف يعني ايه بديل للحمه، بس ده هينفع الناس النباتيه جدا. انا مش عارف ايه مكوناته، هنعرف كل حاجه مع بعض النهارده وهنجربوه مع بعض وكمان نطبخوه مع بعض. انا جبته عشان نجربه مع بعض. كفته زرزور حاجه جديده وغريبه، بيقول ان هي بدائل اللحمه. دي مكرونات وايت صوص وريد صوص، هنجربوهم مع بعض ونشوفوا ايه وضعهم. عاملين الاثنين مكرونه دول بطعم وبدائل اللحمه، هنشوفهم مع بعض ونجربوهم مع بعض. وتعالى الاول نشوف مكوناتهم ووضعهم. انا شايف ان هو عامل هديه معاها، دي عامل يعني حاجات كده من طقم التوزيع. خلينا نفتحها مع بعض نشوفهم. الورقه بتاعتها حلوه جدا على فكره. هقطعها واجيبها. ده شكل المعلقه اللي نازله معاها هديه، شايفين؟ حلوه جدا يعني تنفع في المطبخ. وده سعره 49 جنيه. في ايه بقى؟ في الكيس ده، دي المفروض ان هي مكرونه مكتوب عليها بالصوص الابيض مع بديل اللحمه. مش عارف ازاي بديل اللحمه، هنشوفه برده مع بعض. بتقول ان هي طريقه التحضير من ورا، بتتعمل في 6 كوبايات ميه وبتاخد تقريبا من 15 ل 17 دقيقه. هنجربوها ونشوفه بردك مع بعض. ديت بخصوص الوايت صوص، وديت معلقه توزيع تانية موجوده في الريد صوص. يعني نشوفوا برده ايه وضع الريد صوص ديت. دي المفروض ان هي برده مكرونه بالصلصه بديل اللحمه، برده تقريبا نفس الطريقه لكن بتتساب من 12 ل 15 دقيقه. هنجرب مكرونه زرزور ببدائل اللحمه الوايت صوص وريد صوص، هنشوفوهم مع بعض. هجهزهم واجي لكم بسرعه نجربوهم مع بعض. يلا بينا. وصلوا بالسلامه الاثنين. ده الوايت صوص، هو شكله مش وايت قوي، ودي الريد صوص برده شكلها مش ريد قوي. اللي هيحكم بقى هو طعمهم. ويلا بينا نجربه ده لوحده وده لوحده. يلا بينا. بسم الله. الوايت صوص، هي الريحه حلوه قوي وانا انبهرت جدا. يعني بص كده، هو المفروض ان هي قايلين ان مفيش لحمه، بس هي شكلها لحمه جدا، يعني شكلها لحمه مفرومه قوي. بس بسم الله كده ندوق الطعم. بسم الله. بص طعم الوايت صوص مش واضح قوي، بس المبهر في الموضوع هو طعم اللحمه نفسها. طعم اللحمه ما يختلفش كتير عن اللحمه الحقيقيه، يعني الطعم قريب قوي قوي. الوايت صوص ضعيف، يعني اعتقد كانت محتاجه تتظبط اكتر. انا مش عارف المفروض كانوا يضيفوا ايه عشان الوايت صوص يظبط، لكن طعم المكرونه حلو قوي. طعم المكرونه نفسها كويسه، وطعم اللحمه هو اللي بالنسبه لي مبهر بصراحه. يعني انا مش قادر اصدق هي طالعه بالطعم الحلو ده ازاي. تجربه كويسه بصراحه. لو ظبطوا التركايه بتاعت الوايت صوص ديت وخلوه اكتر شويه، اعتقد الطعم هيبقى احسن وممكن اجربه مره كمان. خلينا بقى نشوفوا الريد صوص ايه نظامها وطعمها هيبقى عامل ازاي، عشان انا متشوق لها اكتر من الوايت صوص. طبعا دي البيوت المصريه كلها عارفينها. بسم الله. ايه ده؟ طعمها حلو جدا، حتى الصلصه طعمها مظبوط. انا بس للامانه زودت لها شويه ملح، لكن هي طعمها مظبوط جدا. المكرونه متسويه حلو، وطعم المكرونه برده لذيذ، يعني تقريبا نفس نوع الكواليتي بتاع المكرونه. وطعم اللحمه الظبطه بتاعتها حلوه قوي. كتجربه للريد صوص صراحه انا جربها مره واثنين وثلاثه و10. وجبه حلوه جدا. وبالمناسبه مش دي بس الكميه، في كميه ثانيه طبعا ما جبتهاش كلها، فطبعا الكميه فعلا تكفي من 3 ل 4 افراد، دي حقيقي. طعمها بصراحه الريد صوص اكتساح حلوه جدا. الوايت صوص زي ما انا قلت كانت محتاجه بس ظبط شويه، الوايت صوص تزيد، لكن كان طعم كويس برده مقبول، لكن بصراحه مش زي الريد صوص. ديت كانت التجربه بتاعتنا، وادينا شفنا حاجه جديده معاكم. خلينا نجرب حاجات جديده ثانيه. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان تتابعوا كل حاجه جديده تنزل معانا، واشوفكم في فيديو جديد مع تجربه جديده وحاجه غريبه جديده. سلام.